فلما اقترب جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وهما يدلون إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أعدائي وخاصتي وهامتي لهمهم لهمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويهزمني ما يهزمهم أنا حق لمن عادهم وسن لمن سالمهم وأكون لمن عادهم وأحب لمن أحبهم إن مني وأنا منهم واجعل السلامات وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وعلى المسجد واذكر صالحهم تكبيرا. وقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات إني لا خلقت سماء مبنية ولا أرضا مبنية لم يسري إلا بمحبة هؤلاء الذين هم تحت الكساء فقال من جبرائيل يا من تحت الكساء وقال الله عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعنى الرسالة هم فاطمة وأبوها قالها وقال جبرائيل يا رب يا قوم أهل الأرض يكون معهم سادسا فقال الله نعم قد زدت لك فهبط من جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله الذي قال يقرأك السلام ويخصك بالتعيين والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مبنية ولا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا رحمة ولا كالنسي إلا جبلكم ومحبتكم وقد أزناني نقل ما كنت فأرضني يا رسول الله وقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد زدت لك ولقد إبراهيم وأنا تحت الكساء وقال اليبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله أن يرسل عنكم رسالة البيت ويطهركم تطهيرا. وقال يا رسول الله إن مثل هذا تحت الكساء من المسجد إلا الله فقال النبي والذي فاصل بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما فكر حملنا هذا في معقل من محافل قال الناس وفي جمع شيء كلام محبين إلا نزلت عليهم الرحمة وحفظت بهم الملائكة واستغفرت لهم جاء أن يتفرقوا فقال هل يؤذن الله يمنع وقال شيء على الله فقال برسول الله صلى الله عليه وآله يا أيها الذي فاصل بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما زال خبرنا هذا وفي محافل عليك وفي جمشية عبدين وفيه مهموم بالله وخرج الله همه ولا مهموم بالله وكشف الله همه ولا قال حاجة إلا وصل الله حاجة وقال عليه بإذن الله يسود مسلم وكذلك شيء الفاظ مسلم ولا حرج ولا الله